السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير داخل الوطن وخارج الوطن. نشارك مع خوتي خواتاتي بطيطه بطيطه بحال هكا، نقطعها ندخلها الفران، ندخلها الفران طيب، نقطعها وندخلها الفران طيب هكا. بغيتو تخلوها هكا خليها، غنديرها عاد شوا غنشويها في الفران. بغيتو تخلوها بحال هكا وتدخلوها خلوها، انا بغيت نقطعها باش تسهل عليا، باش طيب ليا دغيا، باش توجد ليا دغيا. نتوما بغيتو ديروها كبيرة بحال هكا ديروها. نطيبها ونقطعها ان شاء الله. المهم دابا غادي نقطعها بحال هكا، نستفها، ندخلها للفران طيب، طيب هكا خضرا، طيب هكا دايرة، طيب ناشفة، زعما ما ندير لها شي حاجة، طيب ناشفة. كلشي على جوج بحال هكا. اللي عنده القاغط ديال الفران يديرو، انا ما عنديش القاغط، راني غادي ندير هذا سميتو لا نديرو اللي عنده القاغط كتبقى. ما غنشرملها ما والو، غنديرها هكا، خليها هكا بحال هكا، ما غنشرملها ما والو. بحال هكا نستفها كلشي بحال هكا، ما غاديش نشرملها. كلشي بحال هكا. خلوها القشرة ديالها، خلوها، حيدت لها القشرة باش تسربيني دغيا توجد ليا دغيا. الا بغيتو تخلوها بالقشره ديالها خلوها، غير هي القشرة ديالها غتشد شوية ديال الوقت. القشرة غير كتشد شوية ديال الوقت. ندخلها الفران طيب باش تسربي مزيان طيب ان شاء الله. نجبدها وغنديرها ندخلها الفران طيب ان شاء الله. خوتي خواتاتي هاني معكم. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير داخل الوطن وخارج الوطن. غنشارك مع خواتاتي واحد شي خبيزات كنديرهم معكم شحال هذيك كنت كنصايبهم معكم، هاد كنت كنكبرهم فيهم جبانيه ديال الفورص هنايا، كنديرهم كبارين شوية، دابا غنديرهم غير صغيرين صغيرين. نيدو يا ربي، معلقه كبيرة ديال الحليب النيدو نزيدهم، جوج معلقات ديال الزيت، زيت الرومية ولا زيت العود ولا اللي درتو بحال بحال، معلقه كبيرة ديال النيدو، حليب نيدو. انا عندي حليب نيدو ها هو ناشف بحال هكا ناشف، درت فيه معلقه، شوية ديال الملحة على حسب الذوق. صافي ونخلطو الخميره ونخلطو العجينة ديالنا. معلقه ديال الخميره عادي، الا كان حال بارد وكحال بارد كنديرو معلقه نكبروها شوية، الا كان حال سخون نديروها شوية ديال الخميره، حال بارد. ونعجنو العجينة ديالنا عادية. هادو البنات راه دايما كنديرهم عمرهم ما خطاوني. بسم الله، نكبو شوية ديال الماء هكا على الخميره، كان عليا نكب عليها الماء في الكاس، انا ما درتش هكاك ولكن غنكب عليها شوية ديال الماء. نخلط هادو مع الدقيق، الزيت مع الدقيق مع الحليب نيدو، ونخلط الواشف ديالي بحال هكا. دابا هاد خبيزات البنات راه كبروا معايا انايا من الطفولة ديالي، كنصايبهم في البلاد من صغري كنصايبهم، عندي 12 عام كنصايبهم، ملي عندي 12 عام كنصايب هاد الخبيزات هكا، كنعجنهم. هذيك الساعة ما كنتش كندير فيهم الزيت، ولكن كندير حليب النيدو، كان عندنا حليب النيدو كيجيبوه من النادي، كندير حليب النيدو وكندير ونعجن بالماء، ما كنديرش الزيت. دابا زدتها غير الزيت والملحه والخميره وحليب النيدو، نعجنهم دائما في رمضان. هادو كنديرهم هاد البطيبيطات كنديرهم يفطروا بهم في رمضان دائما، معتمدين عندي هاد البطيبيطات، دائما كنصايبهم في رمضان تبارك الله. وبلا رمضان، في رمضان بلا رمضان ترشق لينا عاوتاني نصايبهم في العشية البلوتي، زوينين في كلشي وكيتقلوا في الزيت. هادو اخواتي خواتاتي انا كنقليهم في الزيت، يخمروا ونقرصوهم ونقلوهم في الزيت، نقلوهم ونقليهم في الزيت ونطيبهم ويجوا زويونين تبارك الله، ما محتاجين لا ترواح لا والو، ما تروح تحتاجي تروحي ولا والو. بغيتو تعمروهم عمروهم، تقدروا تعمروهم، الا بغيتو تعمروهم به ديروا شي حشوه تعمروهم بها عمروهم، غير هما طيبوا في الزيت يجوا زويونين تبارك الله. داك العجينة ديالي وهاني معاكم. هانتوما البنات دلكت العجينة ديالي، ما دلكتهاش شي دلكني غير شوية، نجمعها بحال هكا ونغطيها بواحد البلاستيكه ونخليها تخمر ونقرصها ان شاء الله. هاني معاكم البنات. نقطع شوية ديال القزبر هنايا، عندي هنايا شوية ديال القزبر ومعدنوس، قزبر ومعدنوس نقطع فيه شوية. هكا تقطع رقيق مزيان. الجبن مع الربيع. مع الفرماج، هذا القطعة ديال الفرماج. نحركها مزيان، غتبقى سخونة، يلا خرجتها باقا سخونة. سخونة ولكن كيبان لي غادي نزيدها شوية ديال الفرماج محكوك، الجبن محكوك، القطعة ديال الفرماج هي اللي نديرها غنزيد عليها. نخلط هادشي كلشي، باقا سخونة سخونة، مغنديش نخلط بيدي، نخلط هادشي كلشي ثاني بحال هكا. الجبن مع البطاطا مع الكفتة، نخلط مزيان بحال هكا، نحاول نخلطوها مزيان باش نديرو جبن مع الكفتة. البطاطا خوتي ملي دارت ملي طابت ولا زوينة، تلقاو عليها عاد ولا بحال هكا، كتلقاو عليها تحمر وتاكلوها هكا بلا ما تزيدوها والو. هادشي كان غير هكاك تبارك الله. دابا نديرها معاكم شي مرة ثاني بحال هكاك، نشدها نطيبها في الفرن بحال هكاك. غنجيب الطاوه ديالها نعمرها، نطيبها في الفرن بحال هكاك ونحمرها، نحمرها غير هكاك تجي زوينة تبارك الله لذيذة. شوفوا هكا نكبو الخليط ديالنا بحال هكا. ندخلوها الفرن تحمر، ندخلوها الفرن تحمر. صافي قادها بحال هكا، ندخلها الفرن تحمر. الطاوه راه دهنتها بشوية ديال الزيت باش ما تلصقش ليا، دهنوها باش ما تلصقش ليكم، واخا هكا راه غادي تلصق. نقادوها نسرحوها كلشي تكون مقاده، جنان كلشي باش تكون مقاده بحال هكا، نسرحوها بحال هكا كلشي. الطاوه ندخلها الفران خوتي خواتاتي طيب ان شاء الله. غادي معاكم تجي واعرة لذيذة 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 واعرة. واعرة تبارك الله. نتوما ديروها البنات، راه غير البطاطا شوية ديال الكفتة وشوية ديال الجبن، صايبوها راه زوينة. صافي طيب خوتي خواتاتي، ندخلها الفرن طيب وهاني معاكم. هانتوما البنات الجبنة ديالها حمرات، كيبان لي درت فيها جات حرشه ماشي فين واقيلا سميده، درت خبيزات صغيرين بحال هكا، درت شوية ديال الدقيق. بحال هكا باش اللي ما عندوش باش هكا سميتها فعلا باش غيقطع العجينة ولا شي، نديرو حنا قطيعات قطيعات صغيرين ونقرصوهم بيدينا عادي. اي واحد يصايبهم، اي واحد يقرصهم يصايبهم بحال هكا ساهل. هادو البنات راه كبرت بيهم انايا، ملي عندي 12 عام وانا كنصايبهم، تابعيني دايما فين دابا، تابعيني فين دابا. الله يلا دايما نقرصو بحال هكا عجنهم ساهلين. هاك الساعة ما كنتش كندير فيهم الزيت، كندير فيهم غير النيدو ونعجنوهم والخميره يخمروا. نحطهم بحال هكا دابا، نحطهم في الضو يطلعوا شويه، يطلعوا شوية نطيبها. دايما نعجنوهم ويخمروا ونقرصوهم بحال هكا ونخليهم تيطلعوا ونطيبوهم في الزيت. عرفتوا ولا كي ساهلين كيطيبوا في الزيت، ساهلين بحال كتقلي الشفنج دغيا دغيا كيوجدوا. دابا هما غير العجينة ديالهم والتقراص مع الطياب ديالهم ساهلين، دغيا يطيبوا دغيا يوجدوا. يخرج الزيت سخون كتقليهم الزيت سخون دغيا يوجدوا. ايوا دايما كنصايبهم، ما عمرني شاركتهم مع خواتي خواتاتي، كدرتهم واحد المرة ودرتهم كبار، نديرهم معكم صغيورين حليوين زوينين باش كل واحد يصايبها. الا كان البنات ما عندكم والو ما كاين ما يدار صايبوها، هادو ساهلين اي واحد يصايبهم ساهلين، ما فيهم لا تقويم لا شي حاجة. ديروا فيهم نيدو ديروهم، ما كاينش النيدو ما موجودش ما عرفتش ديال الزيت العود وعجنوهم، اولا لا كان الحليب عجنوهم بالحليب، ما كانش عجنوهم معاه بالماء وشوية ديال الزيت وصافي ها هما واجدين. غير هو النيدو كيعطيهم واحد اللذة، كيجيو بحال العجينة ديال البيتزا، كيعطيهم واحد المذاق واحد اللذة زوينة. درهم كريسات صغيورين كيجيو زويونين. الاولين انا كبرتهم شوية، راه عندي الميزان ما مريقلش، داكشي كبير وشي صغير، وحده كبيرة وحده صغيرة، كنقطع ونحط وصافي. نحطهم هكا في الثوب واحد الطاوه يطلعوا يخمروا لي شوية، عاد نقرصهم عاد نطيبهم. كملهم خوتي خواتاتي في التقراص. هانتوما يا البنات درت خبيزه فوق خبيزه بحال هكا، وهي راه خاصني ندير بيناتهم الدقيق مزيان، الدقيق مزيان باش ما يلصقوا ليا. غندير خبيزه باش نسربي دغيا، درت خبيزه بحال هكا وحده فوق وحده، درت هكا وراك نقرص ونجبد هكا هما لصقوا ليا. هادو دركا فيهم الدقيق، هادو فيهم الدقيق ما لصقوش، وهادوك درتهم وحده ما فيهاش الدقيق مزيان، ايوا راك نقرص كي هكا وانا بين نهزهم لقيتهم لاصقين. سقط ليا وحده مع وحده، صدقت دايرة جوج، بغيت نسربي زعما الربح بغيت نسربي دغيا، صدقت ملصقاهم، صدقت دايرة جوج دقه وحده بحال هكا. الا كانت باش ما تلصق لكم تقدروا ديروا وحده فوق وحده، ولكن يكون الدقيق باش ما تلصق لكم. الا ما كانش الدقيق راه غادي يلصق لداخل. هذا الا بغيتو تسربوهم ديروا وحده فوق وحده، انتم عطوهم الخاطر كرصه خبيزه بخبيزه وحيده وحيده بحال هكا، ماشي بحال انا بين الزرب بالربح الوقت نسربي دغيا شوية، صدقت ملصقه جوج، صدقت معاوداهم، نسربي دغيا صدقت معاوداهم. انا راه دايرة وحده كبيرة وحده صغيرة، ما تديش عليا، نتوما ديروا قياس نيشان قد قد. الا كانوا لكم البنات قد قد راه مزيان. ايوا نقرص وحيده وحيده حسن ليا. يا بيتي تسربي عايشه بيتي تزربي، من الاخر صدقتي جمع عجينه فوق عجينه. هانتوما هكا بقات لي هادي هكا، حنا قرصناهم نخليهم يطلعوا شوية شوي شوي ونطيبهم في الزيت. نطيبهم البنات، نطيبهم في الزيت يجوا زوين. الا بغيتو تعمروهم بشي حاجة ممكن لكم تعمروهم، تقدروا حشوه، تقدروا فيها الخضر، بصله، مطيشه، الربيع، شوية ديال الثومه، المهم تحلقوا الخضيره شوية هكا شوية وتعمروا بها الحشوه تجي زوينة. المهم هي. يطيبوا وتنفخوا. بغيتو تعمروهم راه ممكن لكم تعمروهم، بغيتو تخلوهم هكا خلوهم. انا الصراحة ما كنعمرهمش، كنخليهم غير هكا. هما الا بغيتو تعمروهم راه يتعمروا زوين. خليهم دوك غادي يطلعوا شوي وهاني معاكم. هانتوما البنات التيبيتات ديالي كي جاو، هانتوما منفوخين من الداخل، كلشي هم منفوخين. هانتوما الا بغيتو تعمروهم هانتوما هم منفوخين. ها فتحها بالموس، فتحها بالموس، ما تفتحوش بيديكم، فتحها بالموس، فتحها بالموس بحال هكا. هانتوما تبارك الله، هانتوما من الداخل راه ناشفين، تقدروا تعمروهم بالشكلاط، تعمروهم بالفرماج، تعمروهم باي حاجة، وسخانين تبارك الله، برا طايبين في الزيت، من الداخل راه ناشفين. هانتوما الطيبات كيفاش دايرين، كلشي تبارك الله جاو بحال هكا، كلشي منفوخين، كلشي منفوخين. هانتوما نفخوا بوحدهم تبارك الله. هانتوما عمروهم، لا بغيتو تعمروهم ديروا شي حشوه تعمروهم زويونين تبارك الله، بحالهم بحال الخبز اللي كنعمر بالطيبيتات، وزويونين تبارك الله. والبطاطا ديالي اللي طيبتها هي البطاطا ديالي حتى هي اللي طيبتها هي، طيبت بالطيبيتات خوتي خواتاتي، وطيبت هاد البطاطا بالكفته. بطاطا البنات بالكفته والعطريه اللي عندكم ديال العطريه والكفته وداكشي. المهم جات زويونه، درت ليها الرقاقه لتحت، راه بردات دابا، بردات، طيبتها قبيلة بردات، خليتها حتى بردات. هانتوما يكون قطعتها معاكم سخونة غتجي زويونه. هانتوما كيفاش دايرة، راه هي غير بطاطا والكفته تبارك الله، زويونه واعرة واعرة واعرة، ما تشبعوش منها، واعرة تبارك الله. المذاق ديالها ما تشبعوش منها، تذوقيها وهي مازال ما ذاقها حد اخوتي خواتاتي، وليني فايت فيا مصيبة فايت فيا مصيبة وضيقه، راه واعرة تبارك الله. والطيبه تاعها هما تاعها ما نقولش لكم، واخا دوزو مع الحريره هكا، الحريره ديالي ديما كنتشاركها معكم كما القاعدة، واخا دوزو مع الحريره غير هكا بلا سميتو، بلا تعمار شي حاجة ولا والو، بغيتو تعمروهم عمروهم بالصحة والراحة. هكا خوتي خواتاتي كانت الفطور ديالي اليوم معاكم، خدمت هادي وهادو الخبز وداكشي اللي موالفه كنصايبو ديما، راه كنصايبو ديما دايم. الشليضه اللي كنصايب دايما معاكم حتى هي، ها هي الشليضه اللي كنصايب معاكم دايما، ها هي منعش والتفاح والبنان دايما كنصايبها، زيد عليها من الفوق قطعه ديال الكيوي. هكا خوتي خواتاتي كان الفطور ديالي معاكم. ما تنساوش اختكم عايشه من j'aime و like، الله يسهل عليكم، الله يحفظكم، الله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. دايما تدعوا مع المرضى ديالنا، اللي مريض الله يجيب ليه الشفاء، واللي صحيح الله يحفظه الله يسهل عليه. السلام عليكم مرة اخرى ان شاء الله.